السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. دونك في هذا الفيديو غادي نهضر فيه على لا بروسيدور ديال الكارت سيجور ديال 12 دونك بعد ما قربت تسالينا الفيزا ديالنا. دونك راه في الفيديوهات اللي فاتوا هضرت فيهم على كاع لا بروسيدور ديال المارياج فرانكو ماروكان. هضرت على السي بي ام، شونجمون دو بيرمي، الفاليداسيون ديال لوفي، بول امبلوا اي تو. دونك اللي ما شافش لي فيديو رجع يشوفهم في لاشين. دونك في هذا الفيديو غنهضر فيه على الكارت سيجور. دونك الكارت سيجور راه ساهله بزاف، ما فيهاش بزاف ديال الصعوبات، ما فيهاش بزاف ديال لي زيتاب بحال كيما شفنا في قبل. دونك اول حاجه غنمشيو غندخلوا لو سيت ديال البريفكتور اللي تابعه لينا. دونك فوالا مثلا تابع الفوندي دونك 85. دونك غنجي هنا اللي شفنا تنشوفوا في لاكوي دي زيترونجير. هنا في السيت تاع البريفكتور راه تقريبا كاع لي زانفورماسيون اللي غادي نحتاجهم، سواء غروبمون فاميليال، دوموند دازيل، دوموند كارت سيجور، فواياج دي مينور، ناسيوناليتي، تو غنلقاوه هنا في السيت تاع البريفكتور. دونك فوالا انا هنا روتيسون اوروبيان تاك هنا مزيان. هنا جو سوي با الجيريان. هنا غنعمر هادي حيت انا شديت حنا باش جينا بفيزا لونغ سيجور اللي هي تيترو سيجور تاك. دونك هنا vous êtes arrivé votre visa arrive à l'expiration. دونك الفيزا ديالي غادي قربت تسالي. فوالا دونك هنا انا غادي vous êtes marié en français. La procédure à suivre. La procédure هي اش خصني ندير، هي فاش تبقى ليا شهرين خصني نشد ان رونديفو باش نمشي ندفع. دونك هنا على حساب لي بريفكتور، كاين دي بريفكتور اللي ما تيجدوش رونديفو، كاين لي بريفكتور اللي تيجدو رونديفو. دونك بالنسبه للبريفكتور اللي تابع ليها انا خصني نشدو رونديفو. دونك شهرين على الاقل، شهرين ماشي 5 شهور ونمشي نشد رونديفو. دونك خصها او موان شهرين. مثلا انا غتسالي في شهر 12 نشد رونديفو في شهر 10 ولا في شهر 11. ما خصنيش نفوت ديك المده ديال الفيزا، ما خصهاش تكون سالات عاد نمشي نشد رونديفو، وما خصنيش تقبل بزاف مثلا 3 شهور ولا 4 شهور. دونك فوالا هادي هي البروسيدور. اي فوالا دونك بور لي بياس، دونك لي دوكيمون اللي غادي نجمعوا، لي دوكيمون اللي غادي نحتاجو ساهلين بزاف. اول حاجه هي الفيزا. دونك الفيزا راه كاينه عندنا ديجا في الباسبور. دونك فوالا دونك الفيزا ما عندنا، ما نديروها، كاينه عندنا في الباسبور، غندير ليها فوتوكوبي. يا ابري جوستيفيكاسيون ديتا سيفيل دو ناسيوناليتي. دونك لا ناسيوناليتي ديالي باش غنجوستيفيها، دونك باسبور ديالي راه غنجيبو معايا، يكون فيه لي دات دونطري او سورتي اللي دخلت وخرجت للمغرب ولا شي بلاد اخرى. انا المهم عندنا هنا هو الباسبور. دونك فوالا نجيبو الباسبور ديالنا بالفيزا راه مطبوعه فيه. جوستيفيكاسيون دوميسيل داتو او موان 6 موا. دونك الجوستيفيكاسيون دوميسيل تكون على الاقل 6 شهور. فوالا على الاقل داك التاريخ اللي شادين فيه تكون 6 شهور. دونك فوالا مثلا كنت غندفع مثلا في شهر 12 نحاول نجيب واحد لافاس ديال مثلا شهر 7 ولا 8 مثلا ولا 9. فوالا دونك هما لي جوستيفيكاسيون. اي حاجه نقدر نجيبها، مثلا فاكتور ديليكتريسيتي ولا لو ولا التليفون ولا الغاز ولا الباي دو لوكاسيون. فوالا هادو كاع جوستيفيكاسيون تجوستيفي بانني راه ساكن في هاد لادريس هادي. انا ما تنصحكم فاش تجيو اول حاجه تحاولوا تبدلوا مع الكونجوان ديالكم او موا اون فاكتور ديليكتريسيتي ولا فاكتور التليفون تكون فيها سميتكم وسميتو، ولا تحلوا ان كونط بونكير. ولا كاين لي بريفكتور تيطلبوا كونط بونكير كوما يكون بيناتكم. هنا 3 تاع التصاور راه ما عاطينكم لي طاي، غتمشيو للسونتر كوميرسيو ولا الناس اللي تيصوروا غادي يصوروكم. Justification d'acquittement de la taxe de séjour, le droit de timbre remettre au mois de la remise du titre de séjour. Donc هذا واحد لو تامبر ديال اللي تنخلصو بالنسبه للكارت سيجور. هو تنخلصو نهار فاش نبغي نشد لا كارت ديالي. دونك ما تنخلصوش نهار الاول فاش تنمشي ندفع. فوالا ما عرفتش بالضبط شحال، واش 275 ولا بحال هكا. دونك راه 275 245 ما عرفتش شحال. المهم هو مثلا نخلصو حتى نمشي نشد لا كارت ديالي. اتيستاسيون دو لوفي بريفي كونطرا دانتيغراسيون لوفي. دونك فاش غادي ندوز لوفي دونك غادي ندوز واحد الكادر ديال 4 فورماسيون سيفيك. دونك هذوك الكادر فورماسيون غنجيبهم حتى هما، غنجيب واحد الكونطرا دانتيغراسيون اللي غنكون دوزت في الاول سنيتها مع فيزيت ميديكال ايتو. دونك هذيك غنجيبها
Après déclaration de l'honneur selon l'étranger دونك هادي واحد الديكلاراسيون اللي تكتبها بيديك دونك بانك راه تعيش لا بوليغامي. دونك حيتاش البوليغامي سي انتردي اون فرانس. البوليغامي هي مثلا تعدد ديال الزوجات، دونك اون فرانس سي انتردي. دونك تكتبها بيديك وتتسني. justification de mariage هادي انا غنجيبو الكوبي انتيغرال دو لاكت دو مارياج هو داك لاكت دو ترانسكريبسيون. واحد غنجيبو دوك خصنا نطلبوه حتى هو قبل فاش نبدا حتى شي تعطل واحد شويه نحاول تطلبو بار انترنت وغادي يصيفطوا لكم بار كوري. ناسيوناليتي فرونسي. دونك بالنسبه للكونجوا فرونسي اللي غادي يجيب كارت ديدونتيتي ديالو تكون على الاقل باقي فيها 6 شهور دونك ما تكونش وافيه. و سي باغي هادي كوم ايتود في. دونك راه الا كنت جبت الجوستيفيكاسيون دوميسيل وعندي فيها السميه ديال الزوج ديالي ولا الزوجه ديالي دونك راه سي بون راه بجوستيفي باننا راه تنعيشوا في نفس الدار و عندنا لي فاكتور اون كومان ايتو. دونك هادي ما فيها نزيدو واحد دوكيمون اخرى لو سوا ان كونط بانكير ولا كونطرا دو باي ديال اللوكاسيون ولا تاع الماء والضوء. دونك يكونوا فيها السميات ديالنا بجوج. فوالا دونك هادو هما لي دوكيمون اللي كاينين. دونك راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف. دونك بالنسبه للفيديو ديالي اليوم راه ساهله. دونك الا عندكم شي سؤال شي حاجه ما فهمتوهاش في لا فيديو ولا شي حاجه باقي ما عرفتوهاش عليكم الا تسولوني في لي كومونتير وغادي نجاوبكم. دونك الا كنتي اول مره غادي تدخل عندي وعجبك الفيديو واستفدتي منه ما تنساش دير جيم وابوني باش يوصلك ديما الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في الفيديو الجاي.